يا رب، أنت أكبر من الحظ، وأكبر من هذا التعجيز، وأكبر من هذا التعقيد، وأكبر من هذه البعثرة. اختر لي ولا تخيرني، واكفني من شتات العقل وحزن القلب وحيرة النفس، وارزقني طاقة بها أعيش وأتحمل وأرضى وأصبر، فعليك توكلت. مؤمن بك وبكل ما تكتبه لي في حياتي، مؤمن بك وبكل ما سخرته لي وأخذته مني، مؤمن بك بأنك ستزيل همي وألمي وجميع وجعي.